السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شرف البنات إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. متنساونيش باللايك والاشتراك بارطاج معهم اللي تعرفوهم. اليوم جيتكم بفيديو جديد، فيديو حنا تحتو هذا وشورينا وشرينا. يعني اسفه مقدرتش نصور لكم بزاف المقاطع باسكو غاشي مقدرتش ميم تصور، ما نقدرش نصور لكم غاشي بزاف تسمى تخرج، ما نقدرش الحرمه. تعالوا خدينا نساك وهي طويله الله يبارك، هي طويله تسمح تجيها مليحه. شوفوا هنا قماش تاعها هايل، شوفوا دقيقه وطويله تجيها شابه. ما رحتش معانا باش نقيسها بصح تجيها باسكو انا وياها نلبسو فلاطاي كيف فلاطاي صغيره مي بصح ها كما قلت لكم. شوفوا تلبس كما تشوفوا ستاندر. شوفوا بحزامها كي تلبسها نحطها لكم في العيد ان شاء الله. في العيد ان شاء الله كي تلبسها نحطها لكم. هذه يعني شاتها للعيد الكبير ماهوش عيد السمو تاع الحوايج، يعني شرو حوايج عاديين برك للفال كما راكم تشوفوا. هاي باللور شريت لها يعني مش عجلة خيارها. هذه 200,000 قلت لكم. هاد كاين تانيك سنادل شابين صحتو هذا 60,000 برك. قلت لكم 60,000 رخاص شي غالي شي هاديه شينا حتى في هاد لاكولور من بصح قلنا باش نكاسيوها ما تجيش غير غوز. ها هي باسكو فيها نوار شينا لها هدايا. تانيك هاد الصاك شباب 50,000. الصيكان هايلين ب50,000 يعني تلقاهم برا وداخل المارشي. تحسحتو هذا هامليك كما راكم تشوفوا. تلبسها قدام ولا تقدروا تلبسوها هكذا لا هكذا كيف ها. وش تاني هاد البيجامه شينا عرفتي 60,000. بيجامه تانيك 60,000. ما بيجامه ب60,000 في الحوانت وفي وبرا 60,000 هادوك تاع الشورت برك 30,000. بيجامه تاع الشورت 30,000 هذه 60,000 شابه. شوفوا انتي انا نقولكم نحكي لكم عليا برك نقول لكم هادوما باش تكبسوا ليا. هذه 60,000 بيجامات شابين 60,000 بزاف شابين تاع 120 ولا 60,000 كانوا يديروا شفتهم مام ليكات كان يديروا 100,000 ليرو 100,000 120 150 200 ما ديبونسيوش 250 ليرو. وليليكات كاين واحد ليليكات كانوا يديروا 200,000 رجعوا ب 100,000 اللي كانوا يديروا 250 رجعوا ب 150. يعني نقصوهم باسكو عمرهم بلي الناس ما يشروش بزاف حوايج في العيد الكبير. شوفوا هاو سروالها اس هادي لاطاي اس. فهمتوا الثروهم يجوا عاد شويه اس. شوفوا مقفالي شوفوا شابة هاي ليك
هاوديك بيجامة للشتا روحي ما فتحتهاش والله، مازال ما فتحتهاش باش نقيسها، يعني تجينا عيانين باش نفتحها معاكم. شريتها هاد لاكولور باسكو انا عندي في الكوانو وانا نحب الكوانو، بصح ما حبيتها باش تقعد باسكو قماشها رقيق، انا نحب لي قماشها رقيق في الصيف، قماشها رقيق، وهاي القماش ماشي زعما هداك اللي يتفلفل ولا، جيتها من حانوت انايا. شوف هذه استانيك، شوف رجليها، شوف رجليها يلبسها في العيد، انا نوريها لكم. شوفوا معاها هدايا بوني زعما انا ما شفتوش بلي فيها هاد البوني حتى دوكا فتحتها معكم، واخرين شفتهم بلي فيهم بوني، هذه مش واقيلا ماشي مديسينين فيها بلي فيها بوني، ماشي مديسينين فيها بلي فيها هاد البوندو، انا نقول بوني مصدر، ماشي مديسينين فيها بلي فيها بوندو، ديسا ما فيهاش. انا شريتها هذه من حانوت 60 ألف، يعني قلتلكم في الحانوت وبرا بينزل 60 ألف للبيجاما. اخيرا هاد هاي 60 ألف، قلتلكم يعني نعاود نلم هاد الكركابه، نعاود نلم هاد الكركابه علينا. قلتلكم بلي ليغوب وكامل بين 100 120 150 200 250 ما ديباسيش 250، لي ليكات ولاو 200 ألف ما يديباسيوش، هذوك اللي كانوا يديروا 300 400 200 ألف ما يديباسيوش اللي شفتهم. شفت تاني ليكات كانت دا 200 ولا 300 ألف، ما نكذبش، هم دايرين الصولد يعني. وش تاني جباب كاين كيما معرفه 100 ألف جباب. بيجامات صح كاين هذوك تاع لي الشورت اللي تجي الشورت وتريكوها ب30 ألف، هذوك برك كانوا يديروا 50 ألف ولا 30 ألف. كاين لي تحبي سروال ولا، وكاين بيجامات هذوك سروال وتريكو، ولا تحبي سروال بونطاكو ب50 ألف، ب50 60 اللي ملاح قماشهم زعما ما يفلفلش وكامل 60 ألف. يعني شريتها اللي من الاخرين كاين اللي منهم ملاح تاع 50 ألف، جات فيها 10 ألاف، يعني ماشي يعني كل واحد على حسب دوره. قلت لكم هضرنا على الروبات وليديكات وبيجامات، قلت لكم ميدي باسيو. كاين تاني بيجامات اللي تلقاهم صح غاليين شويه، بيجامات هذوك اللي فيهم بينوار، على جال بينوار رجعوهم 120. انا شريت بيجامه هكذاك بالبينوار من شافيه من بن جراح في الاخر تاع بورطو، كان خلاص الصيف وكامل نورمالمون نديروها الصوب، شريتها انا 150 في الاخر وقيلا في اكتوبر ماشي نوفمبر قبل الدخله تاع نسيت تاع 2020. شريتها اللي وريتها لكم في العيد، يعني شريتها لي ماني الله يرحمها يوسع عليها، نتمنى ترحموا عليها. بس دقيقه قلت لكم وش تاني يبيعوا لي جوي تاع دراري صغار وين تروحوا تلقاو لي جوي، لي شورت تاع الولاد، كاين معمر لي شورت يبيعوا لي شورت تاع الولاد، جبب هذوك تاع 100 ألف دايرين كاينين حاضرين. جبب يعني كاين جبب ولا غير حرت جبب انايا مرت خالي انا شفتهم عندهم عامين من يخرجوا مازالهم يبيعوا فيهم، حرت يعني باسكو السلعه ماهيش تدخل. ما قبل الكورونا هذيك العيد اللي قبل الكورونا كانوا يبيعوا فيهم، وكانوا خرجوا زعما الا مود كامل، مازالهم حتى الان يبيعوا فيهم، مازالهم حد الان يبيعوا فيهم. وش تاني هضرنا على لي روب لي ليكات التريكوات تاع لي سيفيليزي، تاع سيفيليزي هكذا يديروا 100 ألف شابين تاني. كاين موديل شبيه، كاين لي موديل شابين. وش كاين تاني كاين لي جيب ماشي شابين، شفتهم ما عجبونيش بزاف، كانوا كاينين منهم من قبل ما نقصوهمش. كاين لي روب تاع الحجابيات
نقصوا لهم صح. حجابات قعدوا بريسك هما كاين واحد اللي بيع حجابات شويه رخاص، بيع لي كون طاي كامل. لما كما تعرفون لما مشهور بهم مسحتو هذا. واش تاني؟ الشورى 50,000. الشورى في زنيقة العرايس 50,000 تاع بيت قعاد ماشي تاع صالون، باش نتفاهموا، تاع بيت قعاد ماشي تاع صالون. 50,000 الكنابي تاع بيت قعاد ماشي صالون، ماشي زعما تاع الصالون اللي زعما حالتهم على قدهم يقدروا يديروها في الصالون، بصح هي تاع بيت قعاد ماشي تاع صالون. شابه بصح تاع بيت قعاد ماشي تاع كل يوم، ماشي تاع عيد ولا زعما تقدر تحطهم في عيد ولا. قلت لكم ما قدرتش نصوركم والله، غير عمري ما شفت غاشي هكذاك. اليوم رحنا واحد الغاشي نساء كاع خرجوا، نساء كاع خرجوا تقول سموا اليوم يخرجوا نساء كاع ما تقولش كاع كورونا. كاين كورونا ولي بافيت بزاف اللي ماشي دايرين بافيت، بزاف نساء ماشي دايرين، نساء ورجاله ماشي غير نساء، بزاف اللي ماشي دايرين بافيت معمره. ايماجيني ماشي ترتق بنساء وكاين رجال، يعني ما الرجال ماشي بعدا الرجال ما نهضروش عليهم صغار تلقى راجل داير بافيت، اما دوك اللي يبيعوا بزاف اللي ماشي دايرين بافيت. نسمحوا لي بصح من هذا المنبر نحب نوصل ميساج باللي البافيت هما البافيت المرضى غير يزيد وما يحس بالجمله غير اللي كباتو. يعني غير كي تشوفوا واحد صح مرض يكون انا ملون انا بالكورونا، بصح كي تشوفوا اكثر واحد تولوا تامنوا بها اكثر، واحد مرض عندكم تولوا تامنوا بها اكثر ويموت وكاين منها وتقتل. ودوكا صح خرجت هذيك كورونا جديده، وهذيك كورونا جديده ما ترحمش اكثر من كورونا قديمه، ما يبانوش فيها الاعراض. نغلقوا هذا القوس. وقلت لكم باللي مازال فيديو تابع لهذا الفيديو، بالك نهبطوا لبن جراح، يعني هو ما نهبطوش لبن جراح. نصور لكم اذا سمحت لي فرصه في بن جراح نصور لكم، اذا ما سمحت ليش فرصه ما نصور لكمش، باسكو على حساب اسمو على حساب اذا كانوا كاينين غاشي ولا ما كاش في بن جراح. مام اذا ما قدرتش نصور لكم الشرينه ولا نصور لكم مقتطفات ديالو كان صغيره، ونصور لكم حوايج العيد تاوعي. انا كنت شريت عندي بزاف في مارس، شريت حجاب شغروطه بزاف شباب، حبيت كنت حنخليها العيد الكبير. جاتوني ماني رحمه ويسع عليها من هاد البنط ما رحموا عليها، ومن بعد نوريه لكم الشباب نخليه لكم مفاجاه تشوفوه. شريت له خمارو وكانت عندي باسكيت وجابوا لي باسكيت بصح الخمار بالك نبدلو ولا جابوا الباسكيت ووفلوا الباسكيت بصح شويه حامق عليها نفس لاكولا بصح درجه مختلفه. هو حامق شويه على الباسكيت ما يبانش كي تلبسوهم، كي نلبسهم ما يبانوش، مي بصح تدقق فيهم يبانوا. نصورهم لكم، نوعدكم نصور لكم تاع ديك مشتريتها من بجراح مازال ما شريناش كامل اسمه. قلت لكم باللي فتحتوا هذا كاين تانيك ننصحكم روحوا، كاين بابوشات وسنادة بستينة شابين بزاف، واحد لي موديل شابين بصح ما فيهمش كاين خاصو لهم فيهم لي طاي داكور ليا لي بوانتور خاصو لهم فيهم لي بوانتور. والسيكان كما قلت لكم 50,000 شابين تاع 100,000 150 راهم يديروا 50,000 تما. وكاين الروبات وهذا ما كان. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، مازال كاين التكمله تاعو. الى اللقاء. وريت لكم شاديه شريتها 80,000 برك.